هلا وشلونكم؟ وصفتنا اليوم من التفريزات اللي كلش أحبها، أصابع الدجاج المقرمشة كلش طيبة سهلة وسريعة. تعالوا نسويها سوية. أول شي صدر الدجاج أو دجاجة كاملة أسلقها كل زين بس بمي ورق غار وأفتتها بالخلاط أو بالإيد براحتكم. بعدها بتيتا سلقتها كل زين وأهرسها بهاي الطريقة. هسه أضيف الدجاج اللي فلسته وأضيف عليه جبن موزاريلا، قطعة زبط تنطي طعم كلش طيب، وبهارات عبارة عن بصل وثوم باودر، فلفل أسود وبابريكا. نخلي رشة معدنوس وملح ونعجن كل زين لحد ما تتجانس المكونات وتصير بهذا الشكل. بعدها نجي طريقة التشكيل، أي شكل أنتو تحبون. أنا سويتها بشكل أصابع بهاي الطريقة، قطعة صغار أو دوائر براحتكم. ورا ما خلصت كل الكمية راح أخلي القطعة بالبداية بالطحين، بعدها بالبيض، بعدها بالبقسم أو أي صمون يابس تطحنون. خلوني ثوم باودر، نعناع مجفف، ينطي طعم كلش طيب. ورا ما كملت كل الكمية هسه أقليها بالزيت أو بالقلاية الهوائية وتطلع عندنا بهذا الشكل. ضروري تجربوها وتعتمدوها، ويجزاكم سلامكم العافية.